أنواع اللطم في الديانة الشيعية كثيرة، منها لطم بالنعال، ورأينا بعض الشيعة يفعل هذا اللطم، أن يمسك النعال ويضرب بها على وجهه، ويزعمون أنهم يؤجرون على هذا. ودافع عن هذه الشعيرة، شعيرة اللطم بالنعال، واثق الشمري الذي يسميه علي القراني بالعلامة، وأن الشيعي يؤجر على هذا، وقال ما المانع أن الشيعي يلطم بالنعل على وجهه. ومن هذه من أنواع اللطم أيضا لطم بالموس، لطم مقزز جدا، يقوم الشيعة بوضع شفرات موس هنا وهنا، ويقومون باللطم على صدورهم هكذا حتى تسيل الدماء من صدورهم. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟